بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في فيديو جديد وخبر جديد من أخبار بلدنا. فضلا لو أول مرة تشاهد القناة ما تنساش تشترك في القناة وتفعل زر الجرس علشان يصلك كل ما هو جديد، وفضلا تدعم الفيديو باللايك والشير علشان يوصل لأكبر قدر ولكي تعم الفائدة. أولا نلتقي مع عناوين الأخبار لهذه الليلة. إقبال المواطنين على المراكز التكنولوجية بالمحافظات لإنهاء إجراءات التصالح. محافظ البحيرة يتلقى 140,642 طلب. دمياط تقديم التسهيلات للجادين، والشرقية تستقبل 69,418 طلب للتصالح. تنسيق 2020 استمرار استقبال الطلاب الثانوية بمرحلة تقليل الاغتراب. السيد عطا فرز رغبات الطلاب لإعادة ترشيحهم. التحويل مرة واحدة فقط. غدا آخر أيام التقديم، وإعلان النتائج خلال 72 ساعة من غلق باب التسجيل. مصر للطيران تحدد الفئات المسموح لها بالسفر للسعودية في غير السعوديين. 69 يوما لصفوة الشريف داخل السجن. النقد تؤيد سجنه 3 سنوات في اتهامه بالكسب غير المشروع. وأموال الدولة تقف سدا منيعا أمام حريته. ومحاميه يتبقى لموكلي 70 يوما فقط لقضاء مدته لهذه الأسباب. مشروع قومي وإنجازات ضخمة. أسوان تواصل تنفيذ المشروع الرئاسي لتأهيل وتبطين الترع. استهداف تأهيل 538 كيلو متر، وجاري تأهيل 41 كيلو بتكلفة 70 مليون جنيه، وطرح وإسناد 175 كيلو متر أخرى بتكلفة 504 مليون جنيه. النيابة تحقق في وفاة سيدة حامل فيروس كورونا في مستشفى بالمنيا. الجامعة تؤكد تلقيها الرعاية اللازمة. رئيس الوزراء يكلف بوضع خطة طوارئ استعدادا لموسم الأمطار والسيول. تأمين المنشآت الخدمية. تنفيذ سيناريوهات أزمة في كل محافظة للتأكد من جاهزيتها للتعامل مع السيول وأمطار الخريف والشتاء. أميرة تحدت الصعاب، سقطت من الطابق الخامس وأصيبت بشلل وقطع بالنخاع الشوكي. حصلت على 97% بالثانوية العامة، وتؤكد كنت بذاكر 17 ساعة يوميا، وحلمي منحة بكلية الصيدلة، وأملي في ربنا والدولة علشان أفرح أسرتي. مصرع مزارع على يد جاره لخلاف بينهما على ري الأرض بالأقصر. ما تستهونش بيه. الشخير يعرضك لكورونا حال الإصابة بالفيروس. أصحاب الأمراض المزمنة ومرضى السمنة الأكثر عرضة، وعلشان تحمي نفسك منه نام على جنبك وحافظ على تهوية أوضتك. صفقة بدر بانون تقترب من الحسم في الأهلي. أمير توفيق يطير إلى الإمارات لإنهاء التفاوض. 5 ملايين دولار تكاليف ضم أفضل مدافع بالدوري المغربي للشياطين الحمر. الرجاء يشترط 10% من البيع أو الإعارة. إليكم الأخبار بالتفاصيل. إقبال المواطنين على المراكز التكنولوجية بالمحافظات لإنهاء إجراءات التصالح. محافظ البحيرة يتلقى 140,642 طلب. دمياط تقديم التسهيلات للجادين، والشرقية تستقبل 69,418 طلب للتصالح. محافظ القليوبية يعلن توفير منافذ جديدة للتسهيل على المتقدمين بطلبات التصالح. شهدت المراكز التكنولوجية بمختلف المحافظات توافدا كبيرا من المواطنين الراغبين لتقديم طلبات التصالح على مخالفات البناء العشوائي، وذلك في إطار توجيهات الرئيس السيسي بملف التصالح على مخالفات البناء بالمحافظات وفقا للقانون، وتنفيذا لتكليفات التي أعلنها الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء. أعلن عدد كبير من المحافظين زيادة أعداد الموظفين ومد ساعات العمل بالمراكز التكنولوجية بالوحدات المحلية لتسهيل على المواطنين الجادين في إجراءات التصالح. أكد اللواء هشام أمنة محافظ البحيرة أن قانون التصالح في مخالفات البناء يعد فرصة حقيقية لجميع المخالفين لتوفيق أوضاعهم بالتصالح، مناشدا المواطنين المخالفين بسرعة تقديم الطلبات وسداد جدية التصالح وتقنين أوضاعها قبل الفترة المحددة في 30 سبتمبر الجاري.
وأوضح محافظ البحيرة في بيان له اليوم أنه لا تهاون في استرداد حق الدولة والشعب والحفاظ على الثروة العقارية وتقنين الأوضاع المخالفة، لافتا إلى تضافر كافة الجهود وتكثيف حملات توعية للمواطنين للاستفادة من المهلة المحددة لتنفيذ القانون لتحقيق المستهدف منها على أرض المحافظة وتحقيق الاستقرار والأمن للمواطنين. وأشار المحافظ إلى استمرار العمل بالمراكز التكنولوجية خلال أيام الأسبوع وكذا أيام عطلات الرسمية وخلال الفترة المسائية منذ 8 مساء وحتى منتصف الليل إذا تطلب الأمر، بتوافد أعداد المتقدمين مع زيادة عدد العاملين بالمراكز وفتح منافذ بالقرى لاستقبال طلبات المواطنين. وفي محافظة دمياط شهدت جميع المراكز التكنولوجية استمرار توافد المواطنين لإنهاء إجراءات التصالح. وقالت الدكتورة منال عوض محافظة دمياط إن ملف تقنين أراضي الدولة يعد من أهم الملفات التي توليها المحافظة بإجهازاتها المختلفة اهتماما بالغا للحفاظ على حقوق الشعب، مؤكدة أنه يتم التصدي بكل حزم حيال أي تعديات جديدة، مشيرة إلى أنه تم تشكيل لجنة بالمحافظة لمتابعة الموقف الحالي الخاص بأعمال الفحص والمعاينة وعرض شامل للحالات غير الصالحة للتقنين وغير المستوفاة للشروط ومناقشة ما يلزم اتخاذه من إجراءات حيالهم وإصدار قرارات الإزالة لعدد من الحالات، بالإضافة إلى متابعة ما تم تنفيذه خلال الفترة الماضية بخصوص أعمال لجنتي المعاينة والتسعير. وأشارت المحافظة إلى أنها كلفت بسرعة إنهاء كافة الإجراءات لتقنين الأوضاع لواضعي اليد على أراضي أملاك الدولة والانتهاء من استيفاء جميع الخطوات الخاصة بتلك الطلبات ووفقا للاشتراطات والضوابط المحددة بالقانون رقم 144 لسنة 2017 وإبرام التعاقدات للحالات التي استوفت الشروط، مؤكدة أنها أيضا تقديم التسهيلات للجادين في استكمال إجراءات التقنين وسداد المستحقات المطلوبة وعدم التهاون في استرداد حق الدولة. وأكدت المحافظ أنه تكرر العمل بالوحدات المحلية للمراكز والمدن يومي الجمعة والسبت لتلقي طلبات التصالح في بعض مخالفات البناء وفقا لأحكام القانون. كما أعطى الدكتور ممدوح غراب محافظ الشرقية تعليمات مشددة لرؤساء المراكز والمدن والأحياء بفتح أبواب المراكز التكنولوجية على مستوى المحافظة طوال أيام الأسبوع ويومي الجمعة والسبت ومد ساعات العمل فيها إلى ما بعد 6 مساء حتى حصول آخر مواطن على خدمته من تلك المراكز لسرعة إنهاء الإجراءات والأوراق الخاصة بالتقدم بطلبات التصالح قبل انتهاء المدة المحددة في نهاية سبتمبر الجاري. كما أشار المحافظ إلى أنه تيسيرا على المواطنين يتم التنسيق مع البنوك المتعامل معها حكوميا لتوفير مندوب لها بالمراكز التكنولوجية لتحصيل مقدم الجدية 25% لتسهيل الإجراءات وتوفير الوقت على المواطنين للانتقال إلى البنوك لدفع جدية التصالح. وكلف المحافظ رؤساء المراكز والمدن بالمحافظة بالتيسير على المواطنين لاستقبال طلبات التصالح منعا للتكدسات في مراكز التكنولوجيا. ومن ناحية أخرى أعلن اللواء عبد الحميد الهجان محافظ القليوبية ارتفاع أعداد طلبات التصالح على مخالفات البناء التي تقدم بها أصحابها خلال الفترة الماضية، وذلك في إطار التسهيلات المقدمة من الدولة والتي أعلنها الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء خلال زيارته الأخيرة لمدينة بنها لعقد مؤتمر إعلامي حول إجراءات الدولة للتسهيل على المواطنين. وأضاف الهجان في بيان له أن إجمالي طلبات التي تم تلقيها بالمراكز التكنولوجية والوحدات المحلية خلال أمس الاثنين بلغت 3038 طلبة، كما تم تحصيل 16,825,000 جنيه سواء من رسوم التقديم أو سداد نسبة 25% من إجمالي قيمة المخالفات، مشيرا إلى أنه بلغ إجمالي عدد الطلبات التي تم تلقيها منذ فتح باب تلقي الطلبات نحو 119,749 طلبة، كما تم تحصيل 661 مليون جنيه و140,000 جنيه، جميعها سيتم توجيهها لدعم المشروعات التي تقام على أرض المحافظة. وأوضح محافظ القليوبية أن المحافظة تتابع على مدار الساعة الموقف التنفيذي للتصالح في مخالفات البناء، موضحا أن التخفيض بأسعار التصالح بالمحافظة تراوح من 10 إلى 50%، وذلك ضمن التسهيلات والتي أعلنها الدكتور مصطفى مدبولي رئيس الوزراء، مؤكدا أنه تم التنبيه على المراكز التكنولوجية والوحدات المحلية للتسهيل في الإجراءات على المواطنين.
واستطرد محافظ القلوبية أنه بلغت نسبة التخفيض ما بين 10 و50%، وتراوح متوسط سعر المتر بالمناطق المتميزة بالمدن السكني ما بين 300 و 400 جنيه، والتجاري 1200، والصناعي 300، والأخرى إداري 1500 جنيه. وبلغ متوسط سعر المتر السكني بالمناطق غير المخططة بالمدن سكني من 150 جنيه إلى 350 جنيه، وتجاري ما بين 600 و 1000 جنيه، والصناعي ما بين 150 و 200 جنيه، وأخرى الإداري من 750 جنيه إلى 1250 جنيه، فيما تم تعميم قيمة 50 جنيه على كل قرى المحافظة. وفي محافظة البحر الأحمر شهدت المراكز التكنولوجية بالوحدات المحلية وخاصة بأحياء مدينة الغردقة حي شمال وجنوب الغردقة إقبالا كبيرا من المواطنين على التصالح في مخالفات البناء بعد عدة تسهيلات أعلن عنها رئيس الوزراء. وكشف اللواء عاطف وجدي رئيس مدينة الغردقة أن المراكز التكنولوجية يجري بها تسهيلات عدة للمواطنين للتصالح في مخالفات البناء، وخاصة بعد إصدار المحافظ قرار بمد ساعات العمل من 9 صباحا حتى 6 مساء بكل المراكز التكنولوجية. وأضاف رئيس مدينة الغردقة أنه سيتم عمل مراكز التكنولوجيا في أيام الأجازات المختلفة، حيث أن هناك إقبالا من المواطنين من المناطق المختلفة وسط إجراءات احترازية مشددة لعدم تفشي فيروس كورونا المستجد. وكانت أعلنت محافظة البحر الأحمر عن مد ساعات العمل بالمراكز التكنولوجية بالوحدات المحلية للساعة 6 مساء تخفيفا على المواطنين والحد من التكدس، حيث صدق محافظ البحر الأحمر على قبول طلبات التصالح في مخالفات المباني بجميع الوحدات المحلية بالمحافظة يوميا من الساعة 9 صباحا وحتى 6 مساء، بالإضافة لأيام العطلات الرسمية، وذلك حتى 30 سبتمبر عام 2020. تنسيق 2020 استمرار استقبال طلاب الثانوية بمرحلة تقليل الاغتراب. السيد عطا فرز رغبات الطلاب لإعادة ترشيحهم، التحويل مرة واحدة فقط، غدا آخر أيام التقديم، وإعلان النتائج خلال 72 ساعة من غلق باب التسجيل. تواصل معامل التنسيق بالجامعات ومكتب التنسيق استقبال طلاب المرحلة الأولى والثانية بتنسيق الجامعات 2020، وذلك ضمن أعمال مرحلة تقليل الاغتراب والتحويلات بين الكليات، وذلك في إطار النطاق الجغرافي. وقال السيد عطا رئيس قطاع التعليم بوزارة التعليم العالي والمشرف على أعمال مكتب التنسيق إن التسجيل بمرحلة تقليل الاغتراب يكون من خلال موقع التنسيق الإلكتروني فقط، وذلك سواء من الحاسب الآلي الشخصي أو معامل التنسيق بالجامعات، موضحا أن اللجنة العليا للتنسيق ومكتب التنسيق يبدأ في فرز رغبات الطلاب المسجلين بمرحلة تقليل الاغتراب. وأضاف السيد عطا أن من المقرر أن يتم غلق باب التسجيل بمواقع التنسيق الإلكتروني بمرحلة تقليل الاغتراب غدا الأربعاء الموافق 16 أغسطس، على أن تواصل عمليات فرز ترشيحات الطلاب وتوزيعهم وفقا للقواعد المنظمة لهذا الشأن والتي وضعها المجلس الأعلى للجامعات، على أن تكون الترشيحات وفقا للقدرة الاستيعابية للكليات بالإضافة إلى مجموع الطلاب بالثانوية العامة. مصر للطيران تحدد الفئات المسموح لها بالسفر للسعودية من غير السعوديين. أوضحت مصر للطيران الفئات المسموح لها بالسفر إلى السعودية في ضوء التعليمات الصادرة من هيئة الطيران المدني السعودي، فقد تقرر السماح بالسفر إلى ومن المملكة. وبحسب بيان صحفي صادر اليوم الثلاثاء، تقرر السماح للسفر للفئات الآتية: المواطنين السعوديين ومرافقيهم من غير السعوديين أو أزواجهم وأطفالهم من غير السعوديين، غير السعوديين الحاصلين على تأشيرات خروج وعودة عمل أو زيارة سارية أو حاملي تأشيرة إقامة سارية. ويجب على جميع المسافرين ضرورة تقديم ما يفيد إجراءات التحليل الPCR للكشف عن فيروس كورونا المستجد بنتيجة سلبية قبل 48 ساعة على الأكثر من الإقلاع من المطارات المصرية. يسري هذا التعميم اعتبارا من اليوم الثلاثاء الموافق 15 سبتمبر. 69 يوما لصفوة الشريف داخل السجن. النقد تؤيد سجنه 3 سنوات في اتهامه بالكسب غير المشروع، وأموال الدولة تقف سد منيع أمام حريته، ومحاميه يتبقى لموكله 70 يوما فقط لقضاء مدته لهذه الأسباب.
69 يوما بالتمام والكمال قضاها صفوت الشريف وزير الإعلام الأسبق داخل السجن منذ التحفظ عليه في 7 يوليو تنفيذا لقرار محكمة النقد كإجراء وجوبي لقبول الطعن شكلا وذلك لحين الفصل في الطعن المقدم منه لإلغاء حكم سجنه 3 سنوات على خلفية اتهامه بالكسب غير المشروع، والذي قضت محكمة النقد صباح اليوم بتأييد حكم السجن 3 سنوات. لماذا تقف قضية الكسب سدا منيعا أمام حرية صفوت الشريف؟ تفاصيل القضية التي لا تزال تقف عائقا في حياة وزير الإعلام الأسبق صفوت الشريف ترجع لسبتمبر 2018، حيث قضت محكمة الجنايات بسجنه 3 سنوات وألزمته بدفع غرامة قدرها 99 مليون جنيه مصري، وذلك في إعادة المحاكمة بالقضية المعروفة إعلاميا بالكسب غير المشروع. وبرأت محكمة جنايات القاهرة نجل صفوت الشريف إهاب من التهم الموجهة إليه في القضية ذاتها، وكان جهاز الكسب غير المشروع قد أحال المتهم ونجله إلى محكمة الجنايات لاتهامهم بتحقيق كسب غير مشروع قدره 300 مليون جنيه، وطلبهم برد 600 مليون جنيه تمثل قيمة الكسب غير المشروع وغرامة مساوية له. وصدر الحكم الأول ضد صفوت الشريف ونجله إهاب بالسجن 5 سنوات لكل منهما وتغريمهما مع أشرف مبلغ 209 ملايين جنيه و 78,454 جنيه، وذلك عقب إدانتهم في القضية بتهم الكسب غير المشروع واستغلال النفوذ في جني ثروات طائلة بطرق غير مشروعة إبان حكم الرئيس السابق مبارك. وتم استئناف الحكم وإعادة المحاكمة ليخفف إلى السجن 3 سنوات للشريف وغرامة 99 مليون جنيه، بينما رأت المحكمة براءة نجله إهاب. تفاصيل مذكرة طلب تصالح صفوت الشريف. وأثناء إجراءات المحاكمة تقدم صفوت الشريف بطلب تصالح مع جهاز الكسب غير المشروع وتسوية القضايا المتهم فيها مع الدولة مقابل سداد مستحقات مالية عليه، وحدد مبلغ 36 مليون جنيه، لكن الجهاز طلبه بسداد نحو 210 مليون جنيه، فيما أرسل جهاز الكسب غير المشروع مذكرته بشأن طلب التصالح المقدم ونجليه إيهاب وأشرف إلى محكمة جنايات القاهرة التي تنظر محاكمته في قضية استغلال النفوذ والكسب غير المشروع، تحصيل ما يقرب من 180 مليون جنيه. تفاصيل المذكرة المرسلة لمحكمة الجنايات والتي تضمنت قيام الدولة ممثلة في وزارة العدل والنيابة العامة بتحصيل مبلغ 179 مليون جنيه و100 ألف جنيه من أصل 304 مليون جنيه مستحقة عليه وفقا لتقرير لجنة خبراء وزارة العدل التي تم تشكيلها لفحص طلب التصالح الخاص به، وهو ما يعني أن المبلغ المطلوب منه 124 مليون و900 ألف جنيه، حيث أوضحت المذكرة أن صفوت الشريف قام أثناء التحقيقات معه بالتنازل عن 4 قطع أراضي بمنطقة أبو سلطان بالإسماعيلية أي لسان الوزراء مساحتها 14 قيراط والمقدرة بنحو 44 مليون و100 ألف جنيه، والتي كانت مسجلة في الشهر العقاري باسم زوجته إقبال محمد عطية. صفوت الشريف يستعلم عن قضاياه، كما استعلم جهاز الكسب الغير المشروع من النيابة العامة عن قضيتين حققت فيهما نيابة الأموال العامة بشأن اتهام صفوت الشريف بالعدوان على المال لتحديد موقفه القانوني بشأنهما، بعدما أشار دفاعه بأن موكله أنهى بعض القضايا المتهم فيها وسدد قيمة الأموال التي كان قد تحصل عليها والواردة ضمن تقرير خبراء وزارة العدل كأموال مستحقة عليه للدولة، وبالتالي لا يجوز احتساب قيمة هذه المبالغ ضمن الأموال العامة المستحقة عليه. مشروع قومي وإنجازات ضخمة. أسوان تواصل تنفيذ المشروع الرئاسي لتأهيل وتبطين الترع، استهداف تأهيل 538 كيلومتر وجاري تأهيل 41 كيلومتر بتكلفة 70 مليون جنيه، وطرح وإسناد 175 كيلومتر أخرى بتكلفة 504 مليون جنيه. تنفذ وزارة الموارد المائية والري المشروع القومي لتأهيل وتبطين الترع، ويأتي ذلك تنفيذا لتوجيهات رئيس الجمهورية بسرعة الانتهاء من أعمال المشروع القومي لتأهيل الترع المتعبة. وتشهد محافظة أسوان إنجازات ضخمة في مشروع تأهيل وتبطين الترع وأعمال التأهيل الجارية، والتي سيكون لها مردود اقتصادي واجتماعي ملموس في المناطق التي يتم التنفيذ فيها، وستؤدي إلى تحقيق نقلة حضارية في تلك المناطق وتساهم بشكل كبير في تحسين البيئة وتحسين مستوى معيشة المواطنين.
تنفيذ أعمال تأهيل الترع سيساهم في تعظيم الاستفادة من الموارد المائية من خلال ترشيد الاستخدامات المائية وحل مشاكل توصيل المياه في نهايات الترع، والمساهمة في ضمان وصول المياه لنهايات الترع في أسرع وقت لتحقيق العدالة في توزيع المياه وزيادة الإنتاجية الزراعية، كما يعمل ذلك على تقليل تكلفة الصيانة وإزالة الحشائش الدورية للترع، بالإضافة إلى أن هذا المشروع يعتبر من المشروعات كثيفة العمالة مما يساعد في تحقيق أهداف الدولة في القضاء على البطالة. وتابعت قيادات الري بأسوان ميدانيا مشروعات تأهيل الترع المتعبة وتنفيذ الأعمال والشركات العاملة والأعمال تسيير بصورة مرضية. وتفقد المهندس محمد عبد الرؤوف علي مدير عام الإدارة العامة للموارد المائية والري بالمحافظة أعمال التأهيل الجارية، منها تأهيل منطقة أبو رسيا ومنطقة أبريم ومنطقة أبو رسيا، وعملية تأهيل ترعة جانبية تشكي وجانبية أبو سنبل في إطار المتابعة الميدانية المستمرة لمشروعات تأهيل الترع، وكان برفقته مدير الهندسات ومديري الأعمال ومهندسي الإشراف والتنفيذ. وأكد مدير عام الإدارة العامة للموارد المائية والري بمحافظة أسوان على مطابقة الأعمال للمناسيب والأبعاد والمواصفات والاشتراطات المقررة بجميع المواقع. ومن جانبه أوضح المهندس محمد علي الشروني رئيس الإدارة المركزية للموارد المائية والري بأسوان بأن تنفيذ أعمال تأهيل الترع سيساهم في تعظيم الاستفادة من الموارد المائية من خلال ترشيد الاستخدامات المائية والحد من فواقد النقل والتسرب والبخر بالترع الرئيسية وفروعها، بجانب المساهمة في ضمان وصول المياه لنهايات الترع في أسرع وقت لتحقيق العدالة في توزيع المياه وزيادة الإنتاجية الزراعية، كما يعمل ذلك على تقليل تكليفات الصيانة وإصلاح وإزالة الحشائش الدورية للترع. النيابة تحقق في وفاة سيدة حامل بفيروس كورونا في مستشفى المنيا. الجامعة تكشف كذب منصات الإخوان وتؤكد تلقيها الرعاية اللازمة. ووزير التعليم العالي يكلف بإعداد تقرير حول ملابسات الواقعة. في الوقت الذي تدعي فيه جماعة الإخوان كذبا على مواقع التواصل الاجتماعي وفاة سيدة حامل بالمنيا بسبب الإهمال الطبي، كشفت جامعة المنيا الملابسات الحقيقية وراء الواقعة وكشفت كذب وتضليل الجماعة. فيما بدأت نيابة المنيا التحقيق في واقعة وفاة السيدة إيمان ألف نون بعد أن اتهم أهلها إدارة وأطباء المستشفى الجامعي للنساء والتوليد بالإهمال بالمنيا للتقصير في متابعة الحالة على مدار 3 أيام حتى فارقت الحياة. واستمعت النيابة في التحقيقات لأقوال الأب والأم وزوجة وعم المتوفية الذين رافقوا الحالة داخل المستشفى منذ يوم الجمعة الماضية وحتى وفاتها مساء الأحد الماضي، واتهموا إدارة المستشفى بالإهمال وعدم إعطاء ابنتهم الأدوية اللازمة بسبب تخوفهم من اشتباه إصابتها بفيروس كورونا وعدم التعامل معها إلا مرات قليلة عند قدومها المستشفى حسب ذكرهم. وأصدرت جامعة المنيا بيانا ذكرت فيه أن المريضة حضرت إلى مستشفى المنيا الجامعي للنساء والتوليد بأعراض اشتباه بفيروس كورونا وتعاني من ارتفاع حاد في درجة الحرارة وتدهور في العلامات الحيوية، وتم استقبالها فورا وإجراء الإسعافات الأولية، ودخلت غرفة العزل بالعناية المركزة تحت إشراف فريق طبي، إذ أن المريضة كانت حامل في الشهر السابع. وبعد استقرار حالة المريضة تم استدعاء أطباء قسم القلب والصدر لمباشرة الحالة وإجراء كل التحاليل اللازمة والأشعة المقطعية والتي أثبتت عدم التأكد من اشتباه عدوى فيروس كورونا إلا بعد إجراء مسحة الPCR التي تم إجراؤها للمريضة بمستشفى صدر بني مزار يوم 5/9/2020 بمعرفة أهل المتوفاة، ولم تظهر النتيجة حتى وفاة المريضة. واستقر الرأي الطبي على البدء فورا في بروتوكول العلاج الخاص بعدوى فيروس كورونا والمعتمد من وزارة الصحة ولجنة التعامل مع هذه الحالات بالمستشفى الجامعي، وهو عبارة عن مضادات حيوية وخافض للحرارة ومضادات للتجلط. واستقرت حالة المريضة لمدة 48 ساعة وذلك يومي السبت والأحد، وهذا مثبت من فحص الأوراق الخاصة بالمتابعة والمسجلة بتذكرة المريضة مع المتابعة الدقيقة من الأطقم الطبية المتخصصة والذين أوصوا باستمرار بروتوكول العلاج، إلا أنه في يوم الأحد الساعة 9 مساء حدث تدهور مفاجئ في حالة المريضة داخل العناية المركزة من حيث انخفاض حاد في الضغط والنبض وانخفاض نسبة الأكسجين
الأكسجين في الدم ودرجة الوعي العامة للمريضة. وعلى الفور تم التدخل من جانب أطقم العناية المركزة لإجراء الإسعافات اللازمة، وحدث توقف مفاجئ في عضلة القلب، وحاول الأطباء إجراء الإنعاش القلبي ولكن عضلة القلب لم تستجب للإنعاش. وأضاف البيان: تم إعلان وفاة المريضة في تمام الساعة 10 مساء، وكان التشخيص المبدئي هبوط حاد في الدورة الدموية نتيجة جلطة في الشريان الرئوي. وفي هذه الأثناء تدخل أهل المريض بالاعتداء على الأطقم الطبية أثناء تأدية واجبهم، والفيديو المتداول تم تصويره داخل العناية المركزة بعد إعلان وفاة المريضة، وتم تحرير مذكرة إثبات حالة بالواقعة. رئيس الوزراء يكلف بوضع خطة طوارئ استعدادا لموسم الأمطار والسيول، تأمين المنشآت الخدمية، تنفيذ سيناريوهات أزمة في كل محافظة للتأكد من جاهزيتها للتعامل مع السيول وأمطار الخريف والشتاء. تابع الدكتور مصطفى مدبولي رئيس مجلس الوزراء جاهزية إجراءات مواجهة السيول وارتفاع مناسيب المياه في أعالي نهر النيل هذا العام جراء غزارة هطول الأمطار في أعالي النيل وتأثير ذلك على إيراد النهر، وذلك في اجتماع حضره الدكتور محمد شاكر المرقبي وزير الكهرباء والطاقة المتجددة، والدكتور محمد عبد العاطي وزير الموارد المائية والري، واللواء محمود شعراوي وزير التنمية المحلية، والدكتور عاصم الجزار وزير الإسكان والمرافق والمجتمعات العمرانية، والفريق كامل الوزير وزير النقل ومسؤولو الوزارات المعنية. وشدد رئيس الوزراء على ضرورة الاستعداد في ضوء زيادة الأمطار والمناسيب للأحباس المختلفة في دول أعالي النيل وتزامن ذلك مع موسم هطول الأمطار والسيول وما قد ينتج عنها من ورود كميات من مياه أعلى من المعدل، وما يتطلبه ذلك من الاستعداد لتصريف كميات إضافية من المياه لغسل مجرى النهر والتخلص من الملوثات في فرعي رشيد ودمياط، مما قد ينتج عنه أن تغمر المياه بعض أراضي طرح النهر والتي ضمن القطاع المائي والمتعدي عليها من بعض المواطنين. وفي هذا الصدد كلف رئيس الوزراء بتأمين جميع المنشآت الخدمية، وأن يكون لدينا خطة طوارئ لتأمين كافة المنشآت الخدمية مع وجود خطة تالية للتحرك في حالة زيادة منسوب المياه بصورة أكبر، من خلال جاهزية للإخلاء الفوري لأي منشآت على هذه الأراضي أو البيوت في حالة الزيادة الكبيرة في مناسيب المياه. كما كلف رئيس الوزراء ووزارة الري بإعداد خرائط بالمناطق الأكثر عرضة للتضرر جراء ارتفاع مناسيب المياه في جميع المحافظات، وإرسالها للمحافظين وإعلانها حتى يتمكن الجميع من اتخاذ كافة الإجراءات المطلوبة، لافتا إلى أن هذه المناطق بطرح النهر عليها تعديات مخالفة في الأصل، وعلى كل محافظ إبلاغ المواطنين بتوخي الحذر في هذا التوقيت بالذات، مع تنفيذ سيناريوهات في كل محافظة للتأكد من جاهزيتها للتعامل مع السيول وأي طارئ. أميرة درويش تحدت الصعاب سقطت من الطابق الخامس وأصيبت بشلل وقطع بالنخاع الشوكي، وحصلت على 97% بالثانوية العامة، وتؤكد: كنت بذاكر 17 ساعة يوميا وحلمي منحة بكلية الصيدلة وأملي في ربنا والدولة علشان أفرح أسرتي. تمنت أن تلتحق بأي من كليات القمة بعد تفوقها في الثانوية العامة وحصولها على 97%، ولكن التنسيق حرمها من تحقيق حلمها، رغم أنها تحدت الظروف والصعاب من إعاقتها بسبب حادث وتعب ومشقة الوالدين لتحقيق أمنيتها الدراسية. بهذه الكلمات قالت الطالبة أميرة عماد درويش ابنة قرية السنانية بمحافظة دمياط: نفسي ألتحق بأي كلية طبية لأنه كان حلم حياتي، وظروف إعاقتي حطمت أحلامي، رغم أني عملت كل شيء واجتهدت في دراستي وكنت أعتقد أن مجموعي يساعدني في دخول الكلية اللي نفسي فيها، لكن ما حصلش. وروت أميرة قصتها: تعرضت لحادث منذ أكثر من عامين وسقطت من الطابق الخامس من منزلي بعد أن فقدت توازني، والحادث سبب لي قطع بالحبل الشوكي وشلل وأصابني بعاهة مستديمة، وظللت طريحة الفراش لأكثر من عام، ومع ذلك قررت أعيش حياتي وأخرج للحياة وأدخل امتحانات الثانوية العامة، ودخلت شعبة علوم بمدرسة اللوزي الثانوية بدمياط. وتابعت أميرة: وصلت الليل بالنهار وكنت أذاكر 17 ساعة لأن لي
هدف وحلم كان نفسي أحققه وأفرح نفسي وأهلي، وهو إني ألتحق بكلية الطب، ولم أذهب للدروس الخصوصية، واعتمدت على نفسي وحصلت على مجموع 97% بمجهودي. لكن فوجئت أن التنسيق مرتفع هذا العام، ولم أستطع أن ألحق أي كلية في القطاع الطبي التي كنت أتمناها، والتنسيق وزعني على كلية علوم، ولكني كنت مقدمة في قدرات الفنون التطبيقية ونجحت فعلا فيها، وقبلت في فنون تطبيقية دمياط. لكن كانت المفاجأة أن الكلية غير مجهزة لمثل هذه الحالات، وبالتالي كان علي أن أختار بين كلية الآداب أو التجارة بهذا المجموع الكبير. وناشدت أميرة الدكتور خالد عبد الغفار وزير التعليم العالي مساعدتها وتوفير منحة من المنح الخاصة لذوي الاحتياجات الخاصة لدراسة الأسنان أو الصيدلة. وأضافت أميرة: أنا حلمي كان كلية طب، ولكن اتظلمت في التصحيح ولم أستطع الذهاب لعمل تظلم لظروفي الصحية، ولم يكن لدي أمل أني سأحصل على درجات زيادة، فأنا أطلب بمنحة صيدلة أو طب أسنان من أي جامعة مصرية، وأملي في ربنا كبير إن الدولة هتحقق حلمي عشان أفرح أسرتي وأكون مثال وقدوة لأشقائي الأصغر مني. ومن جانبه قال عماد درويش والد أميرة: نفسي أحقق حلم بنتي في كلية الطب وأشوفها أسعد الناس، لأنها تعبت واجتهدت وكان عندها أمل وطموح، وصعب علي أشوف حلمها بيضيع وأقف مكتوفي الأيدي ولا أستطيع عمل لها شيء. لكن أملنا في ربنا كبير، وأن صوتنا يوصل للمسؤولين بالدولة. مصرع مزارع على يد جاره لخلاف بينهما على ري الأرض بالأقصر. لقى مزارع مصرعه على يد جاره لخلاف بينهما على ري أرضيهما الزراعية في مدينة أرمنت غرب محافظة الأقصر، فتخلص أحدهم من الآخر بمنجل زراعي ولقى مصرعه في الحالة، وانتقل رجال المباحث لموقع الحادث وتم نقل جثمان المتوفى لمشرحة مستشفى أرمنت وتحرير عن ذلك محضر، وتولت النيابة العامة للتحقيق. بدأت الواقعة بتلقي اللواء عصام ياسين مساعد وزير الداخلية مدير أمن الأقصر اختارا من ضباط مباحث أرمنت يفيد بمقتل شاب يدعى طه عين ألف يبلغ من العمر 35 عاما على يد ميم عين أحد جيرانه بالأرض الزراعية لخلاف بينهما، حيث قام بطعنه بمنجل زراعي ولقى مصرعه في الحالة. وانتقل رجال المباحث لمكان الواقعة وتبين أن المجني عليه كان يروي أرضه قبل الجاني، فحدثت مناوشات كلامية تطورت إلى مقتله بطعنه من منجل زراعي كان بحوزة جاره، فوقع على الأرض مغشيا عليه ليلفظ أنفاسه الأخيرة إثر طعنه بالمنجل الزراعي، أحدثت جرحا قطعيا بوريد الرقبة. وتم نقل جثة الشاب إلى مستشفى أرمنت المركزي لحين انتداب الطب الشرعي والتصريح بالدفن، وجاري إخطار النيابة العامة لمباشرة التحقيقات بإشراف من المحامي العام لنيابات الأقصر. ما تستهونش بيه، الشخير هيعرضك للوفاة بكورونا حال الإصابة بالفيروس. أصحاب الأمراض المزمنة ومرضى السمنة الأكثر عرضة، وعلشان تحمي نفسك منه نام على جنبك وحافظ على تهوية أوضتك وقلل من وزنك. الشخير من أكثر الأمور المزعجة التي يعاني منها البعض، وقد تؤثر على حياتهم وعلاقاتهم بالآخرين وتعرضهم للإحراج والتوتر دائما. ويحدث الشخير عندما لا يمكنك تحريك الهواء بحرية عبر أنفك وحلقك أثناء النوم، وذلك يجعل الأنسجة المحيطة تهتز مما ينتج عنه صوت الشخير المألوف. الأشخاص الذين يشخرون غالبا ما يكون لديهم الكثير من أنسجة الحلق والأنف أو الأنسجة المرنة الأكثر عرضة للاهتزاز. يمكن أن يعيق وضع لسانك أيضا التنفس السلس، فمن المعروف أن الشخير بانتظام أثناء الليل يؤثر على جودة النوم ويعرضك للقلق المستمر والتعب أثناء النهار. لكن الأكثر من ذلك أن العلماء اكتشفوا أن الأشخاص الذين يعانون من الشخير يكونوا عرضة أكثر للوفاة عن غيرهم. وفي التقرير نستعرض كيف تتوقف عن الشخير وتحافظ على صحتك وفقا لصحيفة الديلي ميل البريطانية. كشفت دراسة أن الأشخاص الذين يشخرون قد يكونون أكثر عرضة للوفاة بفيروس كورونا ب3 مرات إذا تم إدخالهم إلى المستشفى، حيث أجرى علماء جامعة أورويك مراجعة ل18 حالة
دراسة حول توقف التنفس أثناء النوم وفيروس كورونا، ووجدوا أن أولئك الذين يعانون من هذه الحالة التي تسبب الشخير والاختناق عندما تسترخي عضلات الحلق وتسد مجرى الهواء مؤقتا أثناء النوم معرضون بشكل أكبر لخطر دخول المستشفى أو الموت بسبب الفيروس. وهذه الحالة أكثر شيوعا لدى الأشخاص الذين يعانون من مرض السكري أو السمنة أو ارتفاع ضغط الدم، مما يزيد أيضا من مخاطر الإصابة إذا أصيبوا بالكوفيد 19. ويعتقد أن ما يصل إلى 1.5 مليون شخص يعانون من انقطاع النفس الانسدادي النومي في المملكة المتحدة، ويقال أن 85% من الحالات التي لم يتم تشخيصها في الولايات المتحدة. يقدر أن 22 مليون شخص يعانون من هذه الحالة. قال العلماء إن هناك حاجة لمزيد من البحث في تأثير انقطاع النفس الانسدادي النومي على مرضى كوفيد 19، لكن الخبراء بقيادة الدكتور ميشيل ميلر أقروا بأنه لن يكون مفاجئا إذا عانوا من تأثير سلبي، ويرتبط انقطاع النفس الانسدادي النومي بحالات أخرى مثل السمنة، والتي من المعروف بالفعل أنها تزيد من خطر الإصابة بفيروس كورونا المستجد. وقال الدكتور ميلر هذه المجموعة من المرضى يجب أن يكونوا أكثر وعيا بأن انقطاع النفس الانسدادي النومي قد يكون خطر إضافي إذا أصيبوا بالكورونا. تأكد من التزامك بعلاجك واتخذ أكبر قدر ممكن من الاحتياطات لتقليل المخاطر مثل ارتداء القناع والتباعد الاجتماعي وإجراء الاختبار بمجرد ملاحظة أي أعراض. وأضاف أنه من المحتمل أن يزيد كوفيد 19 من الإجهاد التأكسدي والالتهاب، وله تأثيرات على مسارات البراديكينين التي تساعد عادة في السيطرة على ضغط الدم، وكلها تتأثر أيضا بمرضى انقطاع النفس الانسدادي النومي. عندما يكون لديك أفراد تتأثر بهم هذه الآليات بالفعل، فلن يكون من المفاجئ أن يؤثر فيروس كوفيد 19 عليهم بشكل أقوى. وهناك بعض الطرق التي تساعد على وقف الشخير أثناء النوم وحمايتك من المخاطر، وهي غير وضع نومك، وقد يؤدي رفع رأسك بمقدار 4 بساط إلى تسهيل التنفس وتشجيع لسانك وفكك على المضي قدما. وتوجد وسائد مصممة خصيصا للمساعدة في منع الشخير عن طريق التأكد من أن عضلات رقبتك ليست معقودة. نم على جانبك بدلا من ظهرك. جرب ربط كرة تنس بالجزء الخلفي من قميص بيجامة أو تيشيرت. يمكنك خياطة جورب في الجزء الخلفي من القميص ثم وضع كرة تنس بالداخل. إذا انقلبت على ظهرك فإن الانزعاج من كرة التنس سيجعلك تعود إلى جانبك. بدلا من ذلك ضع وسادة محشوة بكرات التنس خلف ظهرك. بعد فترة يصبح النوم على جانبك عادة ويمكنك الاستغناء عن كرات التنس. جرب أحد أجهزة الفم المضادة للشخير. تساعد هذه الأجهزة التي تشبه واقي فم الرياضي على فتح مجرى الهواء عن طريق تحريك فكك السفلي أو لسانك للأمام أثناء النوم، في حين أن الجهاز الذي يضعه أو يصنعه طبيب الأسنان يمكن أن يكون باهظ الثمن. تتوفر أيضا مجموعات أرخص تعمل بنفسك. تنظيف الممرات الأنفية. إذا كنت تعاني من الانسداد في الأنف، اشطف الجيوب الأنفية بمحلول ملحي قبل النوم. يمكن أن يساعدك استخدام وعاء أو مزيل الاحتقان الأنف أو شرائط الأنف على التنفس بسهولة أكثر أثناء النوم. إذا كنت تعاني من الحساسية فقلل من عث الغبار ووبر الحيوانات الأليفة في غرفة نومك أو استخدام دواء الحساسية. حافظ على رطوبة هواء غرفة النوم. يمكن أن يؤدي الهواء الجاف إلى تهيج الأغشية الموجودة في الأنف والحلق، لذلك إن كانت المشكلة هي تورم أنسجة الأنف فقد يساعد المرطب. صفقة بدر بانون تقترب من الحسم في الأهلي. أمير توفيق يطير إلى الإمارات لإنهاء التفاوض. 5 مليون دولار تكاليف ضم أفضل مدافع بالدوري المغربي للشياطين الحمر. الرجاء يشترط 10% من البيع أو الإعارة. تصدر المغربي بدر بانون مدافع الرجاء المغربي اهتمامات جماهير النادي الأهلي بعد الأنباء التي ترددت حول اتفاق مسؤولي القلعة الحمراء مع النادي المغربي على ضم اللاعب في فترة الانتقالات المقبلة بداية من الموسم الجديد لتدعيم صفوف المارد الأحمر. ويقال أن أمير توفيق مدير التعاقدات بالأهلي سافر في سرية تامة للإمارات ظهر اليوم الثلاثاء في رحلة رقم
كي 928 لإنهاء صفقة بدر بنون مدافع الرجاء المغربي، بالإضافة للدخول في مفاوضات مع عدد آخر من اللاعبين الأجانب لضم واحد منهم على الأقل، حيث يدخل الأهلي في مفاوضات مع المهاجم الكونغولي مانجولا مالانجو مهاجم الرجاء، بالإضافة للدخول في مفاوضات مع أيوب الكعبي مهاجم أسود الأطلسي، خاصة وأنه لاعب حر حاليا ويحق له الانتقال لأي نادي، حيث سيتم التعاقد في النهاية مع لاعب منهم على الأقل بخلاف بدر بنون. وتمنع المغرب حاليا دخول أراضيها سوى المغاربة العالقين، لتضطر إدارة النادي الأهلي لترتيب اللقاء التفاوضي لضم بدر بنون في الإمارات، حيث يتواجد ممثل من نادي الرجاء المغربي بالإضافة لوكيل اللاعب، ويناقش مسؤولو الأهلي شروط الرجاء المغربي الخاصة ببيع بدر بنون بعد دخول لجنة التعاقدات الحمراء في مفاوضات لضمه خلال فترة الانتقالات الصيفية المقبلة لتدعيم دفاع الفريق. ورحب السويسري ريني فايلر بالتعاقد مع بدر بنون في ظل الاقتناع التام بإمكانياته الفنية والبدنية، في الوقت الذي استلم النادي الأهلي من نادي الرجاء المغربي عن طلباتهم المادية الخاصة ببيع المدافع بدر بنون، بعدما قطع الأهلي شوطا طويلا مع اللاعب ووكيله لحسم الصفقة خلال الأيام القليلة الماضية. وتتم المفاوضات بين الطرفين منذ فترة في سرية تامة، خاصة أن الفريقين يخوضان آخر مباريات الدوريين المغربي والمصري، وصعد للدور النصف النهائي لبطولة دوري أبطال إفريقيا، حيث يواجه النادي الأهلي الوداد المغربي فيما يواجه الزمالك الرجاء. ويعد بنون أحد أبرز اللاعبين المتواجدين في الدوري المغربي خلال السنوات الأخيرة، حيث قاد الرجاء للتتويج بأكثر من لقب، كما حمل شارة قيادة المنتخب المغربي للاعبين المحليين في النسخة الأخيرة. وقال موقع لي 360 سبورت المغربي أن العقد الذي من المنتظر أن يجمع بدر بنون مع الأهلي لمدة 3 سنوات سيحصل بموجبه الرجاء على $2 مليون، فيما يحصل اللاعب على ما يقارب $3 ملايين مقسمة على سنوات العقد. أضاف الموقع: الرجاء اشترط الحصول على 10% من انتقال بنون، سواء على سبيل الإعارة أو بشكل نهائي لأي فريق، خلال مدة لا تتجاوز 20 يوما بعد الانتقال للنادي الأهلي. بدر بنون مدافع صلد يتمتع بالعديد من المميزات الفنية التي تؤهله للعب في العديد من الأندية العربية، منها رؤيته الشاملة داخل المستطيل الأخضر وتمريراته المتقنة في منطقة وسط الملعب وقدرته على قطع واستخلاص الكرة من المنافس. بدر بنون مواليد 30 سبتمبر 1993، يلعب في قلب دفاع الرجاء المغربي، وبدأ مسيرته في النادي حيث تدرج عبر صفوف الناشئين وانضم للفريق الأول عام 2012. كانت انطلاقة بدر بنون الرسمية مع منتخب المغربي في مواجهة الجابون في تصفيات إفريقيا المؤهلة لكأس العالم 2018 بديلا للمهدي بن عطية. توج بدر بنون مع الرجاء المغربي بكأس العرش موسم 2017 والدوري المغربي عام 2012. فاز بدر بنون مع الرجاء على كأس الكونفدرالية الأفريقية عام 2018 وكأس السوبر الأفريقي عام 2019. شارك بدر بنون في 40 مباراة مع مختلف المنتخبات المغربية في العديد من المراحل السنية. قاد بدر بنون منتخب المغرب للتتويج بطولة أفريقيا للمحليين 2018 واختير ضمن التشكيلة الرسمية للبطولة. فاز بدر بنون بجائزة أحسن مدافع في الدوري المغربي لموسم 2017-2018. ويلتقي الأهلي والزمالك مع الوداد المغربي والرجاء على الترتيب في نصف نهائي دوري أبطال إفريقيا، بينما سيكون بيراميدز في مواجهة مع حورية كوناكري الغيني في نصف نهائي الكونفدرالية، والثنائي المغربي حسني أغادير ونهضة بركان في النصف النهائي الآخر. إلى هنا نكون قد وصلنا وإياكم إلى آخر فقراتنا في هذه الليلة من نشرة 24 ساعة الماضية. نرجو أن نكون قد وفقنا، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس وتدعموا الفيديو باللايك والشير. وشكرا جزيلا لحسن الاستماع، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.